رحت للبلاصه وين يخدم، دخلت عنده، قلت له اسمع ولد الناس، قلت له حاجة كاين، حاجة كاين، حاجة كاين، قلت له انا راني enceinte. شي يقول لي سني، ماشي يقول لي، قال لي انا ما عندي ما ندير لك، روحي دبري على روحك. قلت له شوالا؟ قلت له الهضرة اللي كنت تهضرها لي وتمشي معايا وما تخميش وانا راني في كتاب وكاني منا. قلت له شكون اللي كان يقول لي ربدي باش امي تقبل؟ قال لي لا، قال لي هذيك بكري كانت، دوكا ça y est، دوكا الهضرة تبدلت. اي الشوارع دار. كي كثرت عليه الحس خرج من الخدمه، قدم طاكسي وراح لدارهم، حكى لامه، قال لها الشيره راهي enceinte، حاجة كاين، حاجة كاين. تكبيس و partage، باكي ما تشاركي فيه فمك انت وياه، دلعوا les commentaires. كيما هكا قال لي انت روحي، قال لي روحي للدار. يلا. قال له انا راني غادي دارنا، قال لي نهضر مع ما. اي راح دارهم، انا رحت لدارنا. هذاك النهار فوته شوفي كحل. عيط لي الغالوالي، قال لي وجدي روحك اختي، راه ما امنونيش. شكون اللي ما امنكش؟ امها ما امنتكش؟ هو وامه. هو قلت له شوفها بالك راها تكذب باش تردك، قالت لها مشيت سيباريتو، قلت لها باش تردك راها تكذب. خبر امها بلي تسيباريتو؟ واه هو كان على بالها بكل. ايا قلت لك، قالت لها تكذب، قالت لها غير باش تردك. قال لي عيط لي، قال لي وجدي روحك اختي، غدوه غادي تديك عند gynécologue. يا سليمة رحت داتني دلتني، طافيتها ولا دلتني دلتني، جرجرتني وانا ما قادرش، لان قعدت نتقيا، جاني لحم واعر قتلني. دخلتني اختي عند gynécologue طبيبه، اي دارت لي l'échographie، قالت لي راكي un mois. شوفي خرجتني اختي برا، فرجت فيا امة محمد في الزنقة وانا نسلمها عيطها يا سليمة ونقولها سكتي فضحتيني، نقولها فضحتيني سكتي، الناس تعرفني منا. وهي تزكي وتقول لي انا خويا ما يديكش انت هجاله، انا خويا جايبها العزبة، روحي دبري على روحك، روحي طيحي ولا روحي تندبي بيه. قالت لي ولا راكي باغي تشكي روحي دخلي la police، كي ما عندك ما ديري لنا. شحال كان عندك من عام؟ كان عندي 26. انا عرفته هو صغير، قلت لك قعدت معاه 8 سنين. اي سمعيني، اي شي دارت لي تزكي تزكي برا تزكي، انا خليتها ورحت، صاي فتحتني قدام الناس، ما خليت لي خويا ما يديش هجاله، ما خليت لي انت بالك جبتيه من واحد اخر بغيت تحصلي فيه. شوفي كشفتني، هي رحت نتمشى في الطريق ونبكي ونشهد، نبكي ونشهد والناس تفرج فيا برا، نعاود نعيط له ما يريبونديش عليا. هي صح خليتهم كيما هكا خليتهم. جا هو عيط لي قال لي سمعي، قال لي وجدي روحك نديك طيحيه. اوه هو اللي قال لك رفدتي ولا رفدتي وحدك يا كدابه؟ رفدتي وحدك، رفدتي وحدك، ما قالكش هو انت يا كدابه. هو قال لي رفدتي وحدك باش تشديه، كاين واحد يقول لك رفديتو حيت عاود يجي يقول لك نديك بالله العظيم سليمة، اقسم بالله العلي العظيم الا السيد كان يموت عليا ويعشق فيا وهو اللي قال لي رفدي باش انا ما تتسكد ونديك، اقسم بالله.